لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وصحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا طاجين ديال الحوت على حقه وطريقه، كيجي زوين هائل. ندوزوا للمقادير وطريقه التحضير. بسم الله. عندي هنايا كميه ديال الحوت، شويه الحوت اللي متوفر عندكم ولا اللي كتبغيو نتوما ديال الطاجين. عندي هنايا خيزو مقطع دوائر رقيقه باش يطيب لكم دغيا، فله حلوه وحمراء، خضراء وحمراء مقطعه دوائر. عندي جوج بطاطات مقطعين دوائر، جوج مزيودات ديال فلفله حاره، نص حامضه. عندي هنايا واحد الطريفه ديال الحامض نديروها من الفوق. عندي جوج معالق كبار ديال قزبون معدنوس مقطعين، جوج مطيشات مقطعين دوائر. عندي شويه ديال الزيتون. عندي هنايا كاس صغير ديال الزيت مخلط بين زيت العود وزيت المائده. عندي هنا شويه ديال الزعتره. ندوزو للعطريه. عندي معلقه ديال التحميره صغيره، معلقه صغيره. عندي خرقوم بلدي معلقه صغيره. عندي نص معلقه صغيره ديال الكمون، نص معلقه صغيره ديال الابزار، نص معلقه صغيره ديال السكنجبير، والملح على حساب الذوق. ندوزو للطريقه باش غادي نبداو. غادي نديرو هاد العطريه باش نشرملو الحوت، نديروها كامله. ونص معلقه ديال الهريسه نسيت ما قلتهاش لكم. نجيبو شويه ديال الماء، ثلاثه دروس ديال الثومه نحكوهم، ما غاديش نديرو الزيت، غادي نديرو غير الماء نخلطو فيها العطريه. غنزيدو داك شويه ديال الزعتره، كيعطي واحد النسمه زوينه لهاد الحوت. بسم الله. زبوره معدنوس ندير واحد شويه، نص الكميه. ونشرب من الحوت، ندخلو فيها التشرميله مزيان بحال هكا. دابا كنعصروا عليه شويه د الحامض من الفوق. ضروري الحامض البنات، الحامض راه كيتواتى مع جميع انواع الحوت. نضيفو شويه ديال الزيت ونخلوه على جنب بحال هكا. كناخذوا الطاجين، انا عندي هنايا عواد ديال الكرفس غسلتهم مزيان وفرشتهم هنايا في الطاجين بحال هكا في القاع ديال الطاجين. كيجيو زوينين، كيعطيو واحد المذاق تا هو زوين. ندوز باش نستفو الخضره في الطاجين. كنحيدو هاد الحوت
نحيدو هذا الحوت نخلطوه في هذا مزيان بحال هكا. كلشي تبارك الله كيعرف يصاوب طاجين ديال الحوت، كل واحد والطريقه ديالو. بحال هكا كنشدو خيزو، غادي نديرو في التحت القاع ديال الطاجين، كندوزوه في هاد التشرميله باش كيجي زوين، باش كيجي بنين. بقات لينا تخيزو بحال هكا، عفوا نخلطو مزيان هكا. كنديروه من الفوق ديال العوض ديال الكرفس. بسم الله. جربوا هاد الطريقه البنات كتجي زوينه. خيزو قطعوه رقيق باش يطيب لكم دغيا، باش ما ياخذش لكم الوقت في الطياب. بحال هكا كنديرو فوق منه الحوت، نديرو فوق منه بطاطا. المهم كنستفو الخضره كامله اللي بقات لينا. المهم غنستف الخضره نستف الخضره في الطاجين ونرجع معكم. هانتوما معايا استفت الخضره كلها في الطاجين، درت الزيتون من الفوق، داك شويه ديال القزبر المعدنوس اللي بقى لينا كنديرهم من الفوق بحال هكا، شويه ديال الحامض مصير، مزيودات ديال الفلفله، كندير واحد شويه ديال الماء باش كنشلو هذيك التشرموره اللي بقات لينا هنايا بحال هكا، شويه كنخويوها في الوسط ديال الطاجين. دابا كنضيف الزيت، غنشعل ليه يطيب على عافيه مهيله، ما تجهدوش ليه البوطه باش ما يتحرقش لكم. خلوه يطيب ونرجع معكم ان شاء الله. ها انتم البنات شوفوا الطاجين ديالنا فين وصلوا. بسم الله. كيجي على هذا الشكل، كيجي في القياس ديالو في لاصوص في كلشي، ما زدتو لا ما لا والو. داك الماء ديال التشرموره اللي درنا في الاول هو فاش طاب. ها انتم كيجي القياس ديالو. نتمنى تجربوها البنات، كتطلع منه واحد الريحه غزاله ديال الكرافس والزعتره. نتمنى تجربوها البنات، ها كيجي زوين بزاف. صافي راه طاب. ها نتوما بسم الله
جربوها البنات راه كيجي زوين. راه كلشي كيعرف يصاوب الطاجين، مختلفه غير الطريقه، كل واحد بالطريقه ديالو. وبالصحه والراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وشكرا.